وانت جاي تكتب. عمي غلطت بيها وعلي. انت جاي تكتب. هاي مالي. الله يوفقك ان شاء الله. حرم ابوك. اليوم لو خلينا خليك والله هاي عاد بس تشرب. عاد نطلع لنا. يا شياري روحي واسمحي اترجاك شياري روحي واسمحي اترجاك احسن بالولد ارجع باك عسى
اذا تريد ترجع هذا الموقف فيك بعد لكن على الظاهر ما تريد تضيع دليل انا ابو حسين لا واحد يحاسبك عليه. وين؟ الدلمي هناك. بخيط بخيط. على قناص صورنا يا عندك كلمه لا اريد القناه. نطلع ما تصورني. شوفوني عندي مسدس. شغله يا بس تحت شنو هذا؟ جاي يوزعون هذا؟ لا يستراحون هسه لا يوجهون قبل ما يجي. 10 دقائق 10 دقائق وربع. والله عسى ما تصورني تصورني. وعندنا مبوكي واحنا جاوا. والله يبيت تسوي مالك. خلاص لا تلعب كل ساعه مديك ايدك ولا اطيح عليك. هذا قاعد يا الله يا
الله وقت اطش. اطش. انا اريد اطلع على القناة. بعدين ياخذ لك صور. لا دقيقة. ثانية. مثلك ما تظل بعازح بتصير زينة
السلام عليكم. السلام. لقاء؟ لا لا. ما عندنا واجب. ليش سووا؟ ليش لا؟ وجه مال عطواني.
الله ينعم الله.